السلام عليكم. كانت في الثمانينات أشهر مجرمة في خطف الأطفال اسمها عزيزة وشقيقتها وزوجها، تقريب سنة 83 في الإسكندرية. هذه عزيزة من كثر ما كانت داهية وكانت شيطانة كانوا يسمونها عزيزة بنت إبليس البكرية، يعني البكر بكر وعندها أطفال. منو هالأطفال؟ الأطفال اللي قدرت تخطفهم. في البداية عزيزة مرة عاقر، وزوجها كذلك، وشقيقتها، كلهم ما عندهم القدرة للإنجاب. كانوا ساكين في الإسكندرية في أحد الحارات، وعزيزة الوحيدة اللي كانت متزوجة، لأن أختها زوجها طلقها لأنها ما تجيب عيال. المهم عاشوا في البيت هم الثلاثة، والكل كان يعرف قصتهم، إن كلهم كانوا يعانون من العقم. فصارت عليهم مثل الناس اللي تعايرهم وتعاير عزيزة العاقر وكذلك شقيقتها. وهم كانوا يعني في السابق أيام نشاطهم في أول الثمانينات يعني يرتكبون بعض الجرائم الخفيفة، مثل السرقة، مثل الاعتداء بالضرب على الناس. يعني عائلة يعني مصلعة مرة واحدة تدور المشاكل. لكن عزيزة بدأت تحس بالنقص من كثر ما كانوا يقولوا لها يا عاقر يا عاقر. بدأت عزيزة تحقد على المجتمع من كثر ما كانوا يسمونها يا عاقر يا عقيم يا كذا. نوت انها تخطف اول طفل. كانت هذه اول تجربة لها في سنة 83. فاتفقت مع زوجها ومع اختها انهم يخطفون طفل. قالوا اوكي. حضروا حق العملية انهم ينفذون عملية الخطف قبلها ب9 أشهر. اول ما بدت قامت تبشر الاهالي والجيران وصديقاتها واللي يسرون لها ان انا حامل، وانتظرت 9 أشهر علشان تثبت لهم انها فعلا ولدت. 9 أشهر يعني ما يصير تجيب لهم طفل فجأة ما كانت حامل. في أول أشهر قامت تحط ملابس تحت بطنها علشان تمشي بالشارع والكل يشوفها وهي يعني منتفخة بطنها انها حامل. يعني الشهر الرابع تزيد، الشهر الخامس تزيد الملابس، الشهر السادس. كانت صاملة، كانت مصممة ل9 أشهر أن تثبت حق الناس أنها فعلا حامل. يوم من الأيام وكان هذا الموعد المحدد لخطف أحد الأطفال، خذت زوجها واختها وراحوا يفترون في المستشفيات، مستشفيات الولادة اللي في الإسكندرية. راحوا مستشفى السادات، راحوا مستشفى ما أدري شو اسمه الثاني، راحوا بالنهاية إلى مستشفى ينقال الشاطبي. الشاطبي مو نفس المستشفيات الثانية، كانت أكثر شدة وتدقيق وشغل مرتب. الشاطبي كان أيامها يعني شوية بدائي، وناس فغارة اللي موجودين فيه، يعني ما فيه الحرص من الطاقم الطبي مثل المستشفيات الثانية. فشافوا أن هذا المستشفى هو المناسب. لكن لما جت عند باب المستشفى قالت حق زوجها واختها خلكم برا، خلوني أنا بس أشوف الوضع ويعني أتأكد وبعدين ندخل. قالت أوكي. شوف سوء حظ الضحية الأولى، هي اللي جت بنفسها. عزيزة أول ما نزلت متوجهة إلى الباب، ولا هذه البنت البيضة الشقرة الطويلة توها طالعة من باب المستشفى ومعاها ولدها. المهم طالعها عزيزة
قامت استنجدت هذه المسكينة الضحية بعزيزة، قالت لها يا ستي الحقيني. قالت اي مالك يا حبيبتي، فيكي ايه؟ قالت والله انا لسه والده وطلعه وحاسه بدوخه. مسكينه توها طلعينها بسرعه بعد الولاده، يعني ما قعدت لان ما عندها فلوس الظاهر تدفع الايام اللي راح تقعدها. قالت له ايه مالك انت، جوزك فين؟ قالت والله زوجي مسجون وانا وضعي يعني المادي تعبان، لذلك اضطريت اني اطلع بسرعه. فعزيزة على فالها يعني، قالت الضحية جت بنفسها يعني، فقالت له جيب الولد عنك. أخذت الولد وراحت رجعتها للمستشفى. عزيزة طقت الباب على المستشفى وتصارخ عليهم، أنتم ما تخافوش من ربنا، لسه والدة ومطلعينها كده، يعني ليش يطلعونها بهالسرعة وكذا، مسوية فيها إنسانية يعني. فعلا المستشفى شافوا أن هذه حالتها تعبانة وعزيزة تصارخ، يحسبونها أمها، فردوا دخلوها مرة ثانية غرفة الملاحظة ومن هالكلام عشان يعالجونها ويشوفون ايش فيها دايخة، ليش، شنو أسبابها يعني. مالكم بالطويلة عزيزة استغلت الفرصة وطارت بالولد، وهذا يوم وذاك يوم. المسكينة لما صحت ولا ولدها مو موجود، قعدت تبكي وتلطم وتصارخ وكذا، وحتى اتهمت المستشفى، قالوا لها يا عمي لما دخلتي اصلا ما كان معاك احد، يعني كانت معاك عجوز واقفه برا. قالت ايه هذا اللي خذت، قالت احنا ايش علينا يعني. مالكم بالطويله سجلت قضيه خطف الطفل هذا وراحت، ولا شافوه. عزيزه طارت في البيت وما دخلت الحاره والبيت الا بنص الليل علشان تتأكد ان الجيران ما شافوها. بعد ما دخلت وكلمت زوجها واختها علشان يجيبون لها داية، هذه اللي تولد الحريم. قالوا احنا راح نعمل تمثيلية ان انا عاوزة اولد وتروح تجيبوها، بس لما تيجي عند الباب قولوا لها خلاص ارجعي هي ولدت. قالوا اوكي. بدأت تصارخ عزيزة الحقوني انا حاولد وانا ما. المهم ويطير زوجها الحقينا يا داية، ما يسمونها داية، المهم الحقينا عزيزة بتولد ما شاء الله، وتروح وراه ركض. يوم صارت عند الباب ولا هذه اختها قالت له لا خلاص الحمد لله ولدت وجابت ولد. هني حطوا لهم شاهد على الواقعة. ادخلت الداية هذه ولا هالولد هذا ما شاء الله خليني امسكه. قالت له عزيزة لا ده لا يمكن، انا ما صدقت اجيب ولد تمسكيه انت. هي خايفة تشوفه وتكتشف ان هذا عمره اكثر من يومين ثلاثة، وهذه تعرفون الولادة تعرف. المهم وقومون اليوم الثاني الصبح هالزغاريط وهالاحتفال وتسوي له احلى اسبوع مولد فيك يا مصر. خلت اللي ما يشتري يتفرق، سوت حفلة وان تعرفون وحاوي هذول يرقصون وكذي حوالين الطفل وسوت حفلة. ليش؟ تبي تثبت حق العالم ان انا ولدت، وتوثق وسجلت الحفلة بالفيديو وصور. الولد هني راح من كيسه هلا، خلاص صار ولدها، فيديو ومبينه جديد فريش، والولادة تشهد وزوجها موجود، وراح طلعت له شهادة الميلاد واسبوع المولد. يعني الولد خلاص ما له امل يرجع حق امه الحقيقية. المهم ربته عزيزة سنة سنتين ثلاث، قاموا هم يطنزون عليها، والله انت ما عندكيش غير واحد قالت صح، يعني هم الناس راح تتكلم ان ليش هذه دامنها يعني تقدر تحمل، ليش بس واحد صار لها 3 سنوات وتقوم تخطف ولد ثاني. شلون خطفته؟ قامت تنقي، قامت تدخل المستشفيات وتشوف الولد، تدور لها ولد اشقراني شوي ابيضاني يشابه الولد الاول. تخاف ان باكر الناس تقول
هذا ما يصير واحد أسمر وواحد أشقر، يعني علشان ما يكون في اختلاف. فقامت تنقي، تشوف الأم شلون شكلها، شلون بشرتها، حسبي الله عليها. مالكم بالطويلة، وتروح وتشوف لها واحدة مريضة. طبعا عزيزة كانت تدخل المستشفيات تلبس لبس الممرضات. فأحد الضحية الثانية كانت توها والدة وجايبة 2 توم. فشافت كذي تقول يعني طارت عيوني عليهم هالتوأم هذا. فقلت هذه أحسن ضحية، أخذ واحد والثاني أخلي لها، علشان حرام يعني ما بيأكسر خاطرها. فعلا دخلت عليها وقالت لها يعني نبي ننظف الولد وكذا، ولازم يعني نفحصه، خلي واحد عندك والحين أجيب لك الثاني وارجع أخذ الثاني. قالت لها أوكي. خذت الولد من هني واختفت عزيزة من هني. انقلبت الدنيا، شو السالفة؟ كل 3 سنوات ينخطف واحد. يعني شوفوا القصة هذه مطابقة 98% من مريم خاطفة الدمام، اللي خاطفة الأطفال بالدمام، واللي ذكرنا قصتها بالفيديوهات السابقة. فعلا نفس الاستراتيجية، عزيزة ومريم. مالكم بالطويلة، مريم لقت الطفل الثاني ونفس العملية. دخلت، طبعا كانت مسوي نفسها حامل، ودخلت البيت بالليل وجابت لها اللي تولد، وقالوا لها توكل على الله خلاص وولدت، والداية مسكينة بس رايحة رادة على الفاضي. اليوم الثاني الصبح تبشر بالزغاريط والناس وحفلة حق المولد، وتسجل الولد وتصوره خلاص هذا صار الولد الثاني. قالت عاد أنا ليش ما أفتك من جيراني في الإسكندرية، خليني أطلع من الإسكندرية، دام سوينا كم عملية عندهم وسليمة، خلونا نفلت. فعلا شالت بيتها من الإسكندرية، باعتها على جارتها وراحت اسكنت في العريش. هذه منطقة ثانية عندهم، كذلك منطقة شعبية. وهو سكن عائلة زوجها هذا المطي اللي كل ما تجيب لها ولد يسجله باسمه، اللي ما عنده مشكلة ومستانس. مدام أول واحد ضبطت وما حد صادهم، اشتغلوا على الثاني. الحين قاعدة تفكر بالثالث. بلشوها أهل زوجها، أنت جايبة 2 وحين صار لك أكثر من 3-4 سنوات على الثاني، يا عم احملي خلينا نشوف الأولاد. عزيزة ما صدقت خبر، قالت وماله عاوزين الثالث من عيوني. سوت نفسها حامل وصبرت 9 أشهر. آخر شهر 9 وتروح تفتر بالمستشفيات. لكن الجريمة الثالثة هي الجريمة اللي كشفت قصة عزيزة بنت إبليس. في المستشفيات ما عجبوها الأطفال، وبعدين يعني المستشفيات صار عليها تشديد، مو نفس أول الثمانينات. يعني لا، صار فيها تشدد، الولد ما يطلع كذي بسهولة. قاموا يصير تدقيق عليهم الأم والممرضات والكلام هذا. فخافت عزيزة انها تنفذ الخطف من المستشفى. انتظرت عند باب المستشفى، تنتظر اي وحدة توها والدة وطالعة بروحها. المهم وتشوف ذيك البنت اللي توها طالعة معاها ولد ومعاهم زوجها، وتقعد تتبع وين يروحون. وصلت لين بيوتهم، قعدت تراقبهم اليوم الثاني، خلاص تبي هالولد اللي عندها. اليوم الثاني تعرفت على هالمرة هذه المسكينة بعد ما طلعت من بيتها وراحت السوق، وعزيزة تقرب صوبها وكذا، وهذه مسكينة شايلة ولد بيدها وولد تحت يمشي وراها. المهم تعرفت عليها عزيزة. ايش قالت لها؟ قالت لها أنا اشتغل في وزارة الشؤون،
الرعاية الاجتماعية، ونقدم الرعاية حق الأمهات اللي عندهم أطفال واللي حالتهم المادية صعبة. قالت له والله جزاك الله خير، وأنا زوجي يشتغل حداد في سكة الحديد وراتبه تعبان وأموره يعني ما أقدر أصرف على العلاج وعلى علاج الأولاد. قالت لها عندي أنا حظبطك آخر تظبيط. راحت وياها عزيزة واشترت ألعاب واشترت أغراض حق البيت، وراحت مع المرأة علشان تزورها في البيت. طبعا لأنها قالت لها أنا موظفة في الشؤون، وإحنا نسوي زيارات ميدانية على البيوت علشان نتأكد أنت فعلا يعني محتاجة ولا لا. المرأة صدقت هذه، راحت وياها عزيزة للبيت وعطتهم هدايا وتعرفت عليها وعلى زوجها وعيالها. المهم حاطة عينها على هالغزغوز الصغير، هالمولود الصغير هذا، تبي هالولد. المهم قالت له الولد هذا لازم تسوي له فحوصات لأنه تو مولود وكذا، وتعطونا علاجات قالت له إيه بس أنا ما عندي والله تكلفة يعني المستشفيات. قالت له إحنا ندفع لك. والله قد؟ قالت والله. قالت له خلاص بكرة أنا أوديك المستشفى وحدفع لك كل التكاليف. قالت له أوكي. راحت وياها وخذت الطفل اللي عندها. لما دخلوا المستشفى فحصوا الولد وكذا سليم 100%. ما أدري عزيزة ما أخذتها عشان تبي تتأكد الولد سليم قبل لا تخطفه. ما تبي تاخذ له واحد خربان، لا تبي واحد صحته أوكي، ما تبي تصرف عليه بعدين. شافته سليم، كانت تقول حق الأم افحصي أنت كمان. قالت لها ليه؟ لأن أنت بترضع الواد، يعني لازم تكون صحتك زي البومب واخذ الفيتامينات. قالت لها أوكي. ادخلت المسكينة هذه الأم إلى الدكتور وخلت ولدها عند عزيزة. عزيزة شافت الولد بيدها وأطلقت لنفسها العنان واركض لا تركض، واختفت عزيزة بلمح البصر. الأم طلعت ولا الولد مختفي. قامت قلبت الدنيا وبكي ونواح وبلغت الشرطة. الأم هذه يعني كانت حالة غريبة. الأم اللي فقدت ولد هذه قعدت 2 سنين هي يوميا في مركز الشرطة، جننت الشرطة، ما خلت رجل أمن لواء عقيد عميد شرطي بالشارع إلا تمسكه وتصارخ عليه جيبوا لي ابني. جننتهم، ابتلشوا فيها فعلا. هذه تذكرني حتى بقصة انجيليا جولي اللي قصتها انها يعني بالستينات فقدت ولد وقعدت تبحث عنه، ان حتى حكومتها تآمرت عليها لأن فضحتهم في الإعلام. كان فيلم سينمائي عجيب جدا. مالكم بالطويلة، الأم هذه سوت الهوايل، ما خلت أحد، صاروا كل العمدة والعقدة يبحثون عن ولد هالمرة. مرت أشهر أسابيع كلش ما بين له أثر. بعد 2 أسبوع بما أن قصة اختفاء الطفل هذا اللي في العريش أصبح معروف عند جميع قيادات الأمن، أوصلت معلومة في يوم من الأيام من أحد الجيران في العريش، ذكرت أن في وحدة يعني عارفينها من أيام ما كانت في اسكندرية، إنها عقيم وزوجها عقيم وأختها عقيم، لكن عندهم أطفال، يعني عندهم 3 أطفال. ما أدري هل تعالجت بعدين ولا لا. الجيران الجدد هذا ما يعرفون شنو قصتها بالضبط، لكن وحدة كان قلبها ناغزها، راحت بلغت اللواء هذا. اللواء هذا يذكر قصة اختفاء الطفل اللي قبل 2 سنين. قال مو مشكلة، خلونا ندقق. فعلا لما راحوا البيت واستدعوا عزيزة وكذلك زوجها واختها، اختها على طول اعترفت بالقصة. شنو؟ قالت هذه اختي عزيزة هي اللي تعمل الفيلم هذا كله، والاولاد ال3 اللي عندهم خاطفتهم. اهلا
تكلمين جد؟ افحصوا عزيزة ولا فعلا عقيم؟ منو هالأطفال؟ قالت ما أعرفش. عزيزة هذه من بداية التسعينات، يعني من 95 تقريبا إلى 2016 2015 لين ماتت، ما حد قدر ياخذ منها اعتراف. داهية بشكل خيالي إلى اليوم، إلى آخر أيامها أقصد، والناس تستجوبها مو راضية تعترف. طبعا اسجنوها وطلعت بعد تقريب 17 سنة بتهمة خطف الأطفال، والأطفال هذول قدروا اثنين يوصلونهم لأهاليهم. في واحد ينقال له إسلام، هذا الولد اللي ما عرفوا منو أهله، والزوج سجنوه، واختها سجنوها، اختها ماتت في السجن، والزوج بعدين طلق عزيزة وافتك منها وقزر عمره في السجن. طبعا تعتقدون القصة هني انتهت؟ لا، درامة القصة هني بدت لما عزيزة طلعت بعد 17 سنة من السجن. كبروا العيال، واحد فيهم وصل عمره تقريب 36 سنة اللي خاطفته من أول الثمانينات. هذا الولد ينقال إسلام، وهو الوحيد اللي ما لقى أهله، لأن في اثنين اعثروا على أهاليهم لكن الثالث ما اعثروا عليه. وهم أصلا ما أخذوا معلومات الأهالي من عزيزة اللي كانت ناكرة. عندهم بلاغ عن الطفل الأخير اللي خطفته من أمه وراحت لهم البيت، والأم هذه اللي أقول لكم جننت رجال الأمن، رجعوا الولدها له. الثاني في بلاغ مسجل، الثالث ما عرفوا هذا ولد منه. يا عزيزة تكلمي، يا عزيزة هذا ولد منه؟ ما أعرف شيء، مش أنا ما خطفتهوش، ده ابني. جننتهم 17 سنة وهي مسجونة، ولا تكلمت ولا اعترفت عن شيء. أطلعت من السجن صارت عجيز، خلاص تبي تموت. قام الثالث ينقال له إسلام يدور على هلا المسكين، تزوج وصار عنده عيال، يبي يعرفه هلا. الرجال وصل يبي يحوش الأربعينات، وهذه مو راضية تقول له منو هلك. راح كلمها، يا عزيزة الله يخليك يا عزيزة، أنت خطفتيني بالثمان. خطفتيني من فين؟ أنا ما خطفتكش. لا ما خطفتكش يا بنت الحلال، تكلمي، أنا ما بي منك شيء، الله يخليك أعطيني معلومات. أنت خذيتيني من مستشفى شاطبي اللي في الإسكندرية في الثمانينات. أمي شكلها إيه؟ قولي لي متى التاريخ، قولي لي المكان، قولي لي. مو راضي. أنت ابني يا حبيبي، أنا بحبك لحد دلوقتي يا جماعة عزيزة والله العظيم لو أوريكم فيديو لها وهو يترجاها الولد، ومسوين معاها لقاء، والمذيعة ترجاها، مقدم البرنامج يترجاها، اللواء يترجاها، إسلام مسكين يقول لك سنين وهو رايح راد على عزيزة. يا عزيزة الله يخليك قبل ما تموت، يا عزيزة يا عزيزة الله يخليك قولي لي. تصدقون انها ما اعترفت لين موتت. يعني ان شاء الله تكون حطب جهنم، حسبي الله، احرقت قلوب الناس. ماتت متى؟ يوم جاها احد الايام اسلام معصب، جالها عند العمارة، يا عزيزة يا يصارخ. قام صعد لها الدرج، وتعرفون نظامهم كله بلكونات. اطلعت عزيزة على البلكونة، يوم شافت اسلام داش عليها وبعين الشر قالت هذا راح يذبحني. وهي بيني وبينكم تأذت، صارت العالم كلها تعرفها عزيزة بنت إبليس عزيزة. وهذا جاي مرة ثانية يعيد عليها الأيام وهي حايشها سرطان وتعب. قامت وحذفت نفسها من البلكونة. تحسبون ماتت؟ لا ما ماتت. ودوها المستشفى وتعالجت، واتهموا اسلام، وطلع اسلام ما له شغل، لا هو اللي حذفها ولا شيء، هي اللي حاثه نفسها. المهم يكلمها، يا عزيزة الله يخليك قبل ما تموت يا عزيزة قولي لي انا امي مين، انا ابويا مين. مو راضي تقول له. المهم وماتت عزيزة.
مسكين اسلام من كثر ما يطلع بالصحف والتلفزيونات يوم من الايام وتشوفه وحده مرة عندها عيال، ولدها واحد فيهم محامي، واحد دكتور، عندها 4-5 عيال، وتشوف صورة اسلام. جالها واحد من عيالها الكبار وفي صورة اسلام بالتليفون، يعني بالسوشيال ميديا حاطين صورته، فيوري يمه قال لها يمه شوفي هذا يا يمه يشابهني حيل، وهذا مخطوف. شنو قصة؟ أنا أذكر أبوي قبل لا يتوفى، لأن أبوهم توفى، قال أنا أذكر قصة أبوي قبل كان يسولف، يقول كان شاك في المستشفى وقت ولادته. شنو القصة يمه؟ قالت لا هذه قصة أنا ما أعتقد يعني. قالها شنو؟ قالت أنت لك توم. قال لها زين. قالت أنا لما رحت ولدت في المستشفى قالوا لي إن واحد مات وواحد حطيناه في الشيشة هذه اللي يسمونها الخدج، استلمتك أنت يعني اللي من الخدج، واليوم الثاني أقول لهم وين الثاني هذا؟ خلاص الحين عطوني إياه. قالوا لا ترى مات. شلون مات وليش ما بلغتونا؟ قالوا تعبان وكذا، حاولنا ومات يعني. قالوا خلاص زين عطونا جثة عشان ندفنه. قال لا لازم مستشفى هي اللي تدفنه، ولا أنتم راح تتحملون كل التكاليف، ويدرون أن هذول كانوا فقارة أول، فقالوا خلاص ادفنوا أنتم جزاكم الله خير. وهو يعني مولود يعني. السالفة مو هني، وهذه مو هي السالفة الحقيقية. المستشفى اللي كان هو مستشفى الشاطبي، وهذا إسلام كان هو الولد التوأم الثاني اللي قلت لكم أخذته عزيزة. لكن المستشفى ايش قالوا حق الأم؟ إن لا هذاك احنا خذيناه علشان نعالجه لأنه تعبان يعني، وقالوا لها بعدين توفى لأن المستشفى كان متورط وما يبي يقول إن الولد تم اختطافه. فالأم ما كانت مصدقة، إلى الآن مصدقة إن الولد مات. فتقول حق ولدها يا ولدي كانوا يقولوا لنا إنه مات. قال لا بس أبوي قايل حق عمي قبل لا يموت إنه هو كان شاك لكن ما حب يقول لك، يخاف على صحتك وانت تعبانة. استغربت، قالت فعلا جد يعني الكلام هذا؟ قالت نعم جد. راحوا سألوا العم، قال لي نعم، وهو كان كله يقول لي ان انا حاس ان ولدي موجود وانه تم خطفه ما مات، لان المستشفى ما اعطونا الجثة. رجعوا حق المستشفى مرة ثانية وقلبوا الدنيا. قال يبا احنا ليش نروح المستشفى؟ هذا اسلام مو ناشر صور وكذا. قاموا اتصلوا عليه، السلام عليكم. وعليكم السلام، شلونك يا اسلام؟ احنا عندنا معلومات تفيد عن يعني ممكن هذول يكونون اسرتك. قال لهم يا ريت. قالوا ارسل لنا صورك، عندك صور وانت شويه اصغر؟ قال ايه في. يرسل لهم صوره وهو صغير، قام يرسل لهم حتى صور اولاده طبق الاصل منها الام وعيالها. قالوا له حبيبي تعال شوي نبي نسولف وياك. جابوا البيت وينصدم اسلام يطالع هذول ولا كلهم شبهه. قال شنو القصه؟ قالوا نعتقد ان انت ولدنا، واحنا فقدنا واحد كان توأم بس قالوا انه ميت، بس ما احنا متأكدين ومن هالكلام. قالوا له خلنا نفحص يعني. قال ما عندي مشكلة. يوم فحص ولا هذا ولدهم مسكين 37 سنة، عيال مسكين، ويحضن بأمه واخوانه، ما شاء الله عائلة محترمة. وين عزيزة اللي كانت تبهذل فيهم مني ومنك؟ حسبي الله عليه. عزيزة اللي آخر أيام تقول له يا أسلام ما تصدقش الكلام ده، أنت ابني، أنت حبيبي. قال يا عمي في 2 مخطوفين. قالت أيوة هدول مخطوفين بس أنت ابني. سبحان الله، نفس مريم اللي في الدمام. اعتروا 2 عندها، الخنيزي والعماري. يوم هذول عرفوهم وعرفوا أهاليهم سلموهم. قالوا لها زين واللي عندك؟ لأن عندها بعد فيه ولدين وبنت. قالت له هذول عيالي. شكوا في واحد فيهم، افحصوا طلع هو ولد القرادي الله يرحمه، وسلموا له. وكانت لآخر أيام تقول هذا ولدي، حرام عليكم قاعدة تخرعون عيالي،
حرام عليكم، راعوا شعوري، أنتم ما عندكم إنسانية. طلعت خاطفة الأولي والتالي. فهذا مرض يعني أنا ماني عارف أوصف لكم. إذا كانت عزيزة عقيم تقول أنا حقت على المجتمع وبديت أخطف، أما مريم خاطفة 3 وفي عندها 2 ما يندرى إلى الآن، ما في شيء أثبت هل هم عيالها. إذا كانوا عيالها فهذه مصيبة كبيرة جدا إنها عندها عيال وتخطف، يعني ممكن راح تكون مجرمة من نوع جديد. أما إذا كانوا هذول مو عيالها كذلك فهذا هو السبب الحقيقي اللي يدفع بعض المرضى النفسيين إلى خطف الأطفال. ما يخطفونهم عشان يرتكبون فيهم جريمة، لا، يخطفونهم علشان يربونهم ويقعدون سنين يصرفون عليهم، بالنهاية يتم إلقاء القبض عليهم وإعادتهم لأهاليهم وهي تقعد بالسجن. شيء غريب جدا جدا. هذه نهاية سالفتنا. واللي يبي يشوف مقاطع وصور وفيديوهات عن عزيزة بنت إبليس راح أحطها لكم على الانستغرام. وفي أمان الله، مع السلامة.